بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الثناء والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيمون تاسا كركا تشوشا بلوغ المرام من أدلة الأحكام. الليلة إن شاء الله اشتكانزا باب الحضانة. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن ابني هذا كان بطني له وعاء، وثدي له سقاعا، وحجري له حواء، وإن أباه طلقني وأراد أن ينتزعه مني. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت أحق به ما لم تنكحي. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن زوجي يريد أن يذهب بابني، وقد نفعني وسقاني من بئر أبي عنبة. فجاء زوجها فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام، هذا أبوك وهذه أمك، فخذ بيد أيهما شئت. فأخذ بيد أمه فانطلقت به. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي. وعن رافع بن سنان أنه أسلم وأبت امرأته أن تسلم، فأقعد النبي صلى الله عليه وسلم الأم ناحية والأب ناحية، وأقعد السبي بينهما، فمال إلى أمه فقال: اللهم اهديه. فمال إلى أبيه فأخذه. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. تفضل شيخ عبد الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تاسجيم كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام. يشتغل باب الحضانة. الحضانة بمعنى يعني الضم والجمع، يعني تشينتو يكون منغنيسا أمبو إلى سنيزا ودوا كان كتشمين إيوه دوا معنى كاللغة. أما شرعا نكم حفيظة، يعني معنى تحبا أو مونتو جنيلة أمبو مونتو ميريزي سو سوا أما يضرهم، يعني تشينتو ودبو na kwawe kwa fanza tarbia na kwa simamila chintu wa info masalihi zao. Iyo ndio wahadowa hadana. Isa tena sababuye kwayo au muke na mubli kwao wala tanene, yani apo huyo hadana ujidu subhanahu wa ta'ala hadi mataya hadiyo qala fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا الحراب وجد عندها رزقه. نهدي مجير سبحانه وتعالى: وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. يعني إيو ديونا كون يشوك كواي حضانة متى فإذا حضانة ما ميت مريم عليه السلام. الحضانة نكرك محاسن يا شريعة، حتى محاسن يا ديني أيتو إسلام. تنا إنه مسائل نيجي كرك حضانة أهل العلم وخلافين. حضانة هذه حق للحاضن فله أن يسقطها. حق دبابة حضانة نا يكواي نا كلتا حضانة، وأي وقت تواي نصر قرودة تقدر قرودة، يعني من شاء متى شاء يا حتى يعني حقه يتجدد، يعني وقت أين سقط قدر قرودة. قيل الحاضن إذا أسقط حقه فليس له الرجوع، يعني تواي أو بابا لسيل حقيقة كحضانة تنوكو أين قرودة نكنا هبة تواي هبة إتيتا يقبضي خلاص إماليزي وقادر قرودة. وقيل أن الحاضن حق على الحاضن فليس له حق أن يسقطها. كان حقي وين نكافش يحضان يحقي حضانة. قيل على المذهب حق للحاضن، حقي يحضان دمام سويا بابا
يعني شوايتو زلا ماما ماماي يعني تكولانغالوا شوايتو زلا او ماما او ماماي تكولانغالوا بابا apo او بابا ماماي. كذلك شوايتو زلا الجد يعني ثم الامهات كذلك. شوايتو زلا او لانغالا اخت الشقيق يعني بوجو مامامو نواو ثم اخت لام كرماكي لانغالون بوجو كجهه يا ماما كرماكي لانغالون بوجو كجهه يا بابا تلانغالوا كرماكي لانغالوا تena خالات يعني يا يزي عمبول عمات كرماكي يا يزي كجهه يا بابا. شيخ الاسلام ابن تيميه هذه يقدم للحضانه الاقرب يعني ومنت قريب زايد سواء كان إناوي من جهة الأم جهة يا ماما والأب من جهة يا بابا تشواو متساويين يعني تشواو نسوا سوا ولنغلوا أوموكي يعني أي منتو غاني موكي مثلا إسا منتو يعني مني أمبم كله يعني إيلو كذلك مبوجو إسا مبوجو na منو upuswa nani mbele upuswa مبوجو شواو ni sawasawa kupuswa mbujo. Wa in kana mustawayani yuqaddamu al-aqra fima bainahuma. Shواو ni mbujo wawili isa. Mbujo wawili kullu mmoja kadadimita mtaro maana huyu tafanya hadhana. Isa ufanywa qura katikao kanumake hiyo qura mtu tamlawilo taqwaye يعني. وقدموا الأقرب ثم الأنثى وإن يكون ذكرا أو أنثى يعني شواو نوابل ناموك وبسوا موك فإذا شواو موك وابلي أمبو وابلي وابلي فنوا قرى شواو المستوياو مستوى نموي. إستنا مسائل يعني حالان الولاية على الطفل ولاية ومانا أو يفنز حضانة لنبنا بلي. يقدم الأب في المال والنكاح شوايو نكر كمالي يعني مصروف ونقتحاجون كذلك النكاح شوايو نصر كلولا أو مانا أو مناشك سوكلولوا تكون دبابة أيو. ولاية الحضانة يحضانة وبسوا ماما مبيري وبسوا ماما مبيري. إستنا حديث عبد الله بن عمرو هذه أن امرأة مكي قالت هديلي يعني يا رسول الله أيمتما مجيتو إن ابني هذا لما نوى أيو كان في بطني له وعاء يعني وليبو كاكا من باني يعني من باني كاكا ولكو تشومبو والمو مانا أيو يعني يو معنى وعاء يعني ني تشومبو يعني من باي ولكو من تشومبو والمو كاكا من باني مانا أيو يعني أدجسوا إن ابني هذا كان في بطني له وعاء وثدي له سقاء يعني موليا يعني ولكو سقاء يعني معناه رضاعة يعني تنبا رضاعة تنبا زوا يعني معناه نيو وحجري يعني زويلوزا يعني له حواء مكان يحفظ به تمحفظك زويلوني كاكا تمتكول ليل زماي معناه يعني له حواء. وإن أباه يعني واواي معنى ويطلقني يعني ندسيلي وأراد نقصولتين أن ينتزعه منكم كولا معنى أيكم كولكم تلاي. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم من بي أمك أوي أنت أحق به ديونا وحقي ما دام جاوب إذا زنت بسلون ديونا وحقي معناه وابن ديونا متالو ما لم تنكحين ما دام أنتم كلوا لوا يعني معناه شوية أمك لويلا تنا حقي حضانة يعني شوي لوينا تنا حقي حضانة ما دام أنتم كلوا لوا وما أنا أوي ما دام يجهبا نا يحقي وما ما أوي كواين دي نختاروا حضانة. استطيعنا حديث ذي مفايد. أولا جواز ذكر القصة ما يقوي به جانبه وجوز منك ذكر قصة شوي إيو قصة إيو kumpanguvu kajihaye jisa omuke uyu isa dukul la qissa maana o jisay wal mbani kake karumake pelu iziwa karumake waliko tumtukolo ko ziwelone kake jawabu hizo zonte dukulilo na khulzana anko hapa jawazu saj'i idha lam yakun mutakallafan yani وجوز منتو يعني كود يسجع يعني زي كمالينو جواو سوء تكلف يعني يسجع على توافق الفاصلين يعني نشر في كلام الأخير كوا كود إذا آخر كواو نلمنا موي إيزو يعني جسائيه سجع يعني كان في بطن له وعاء وثدي له سقاء يعني آخر كلمة زنت هم لزو هذا السجع لكن سوء تكلف
كذلك أيضا نقول زين حديثي الأم أحق بالحضانة من الأب إذا كانت صالحة ما لم تتزوج. وماما دينا وحقية حضانة شوائي ماما صالح مسورة لكن نانكو شوائي تقولوا له شوائي لويلة إيو حضانة إيو تاني محل إجماع يعني أهل العلم يعني محل إجماع هي أشد يعني أمامة أو أشد شفقة ونحريسي زايد يعني وحنوة نو صبر نينجي وفراغ يعني تبيه يسجسيو تيلا أمامة وكسوا مبلي نقول زين نكو أبا الأم إذا تزوجت سقط حقها من الحضانة ماما توايلو ويلا يعني هو تنايو حقي يا حضانك وايم تالا مانا أو تنايو حقي يعني تنشغل بزوجها كصانع هدتك وعين مشغول يا مبلغ يعني كذلك أيضا يلحق من الغضلة والجفاء يعني تقوى أمانة أو نقوى إهمال نقول الطوة يعني إذن هو يعني تنايو حقي يعني كواي يعني حتى شوية أو مبلغ مثلا قريلة كواي نمتال أمانة أو حتى شوية أو مبلغ قريلة iyo tena hukumu hiyo ni madhhabu neze nazo jawabu hizo chuai au mkelowela yani kwa hadhana hiyo yani kwa hadhana hiyo yani suo ya mama au hiyo madhhabu neze qila hadhanatul ma tasqutu bizawaj ba'al ahli yuhanana hadhana ya mama haitru yani nayo haq hata chuai lowela hiyo madhhabu ibn hazm yani madhhabu ibn hazm كذلك قول أنس كان يعني كقول أنس رضي الله عنه ولكو كما متاي ولكو جهبة كذلك أم سلمة متاي نويلم تومي صلى الله عليه وسلم يعني ولد يعني وسلمة ولكو كركا يعني تومي صلى الله عليه وسلم كل شيء زو يعني لكن مذهب الجمهور دي صحيحة يعني مذهب الجمهور دي صحيحة مذاهب الأربعة ماما تنا حضانة شوي لويلة نقول زنا نقول حضانة الأم تسقط بمجرد العقد ولو لم يدخل بها هذا الأصح يعني بمجرد ياي كل لو فنوا عقدي أو ماما شوي حتى أو مبلي تاسة تميندلا مثلا أو مبلي كتصور كو مغرينزا أو مو كتصور كو ميني مثلا فنيزا عقدي فنيزا هو بطل حضانة حتى شوي تكونانا نمبلي يعني قيل أن الحضانة ما تسقط إلا بعد الدخول على مذهب مالك يعني حضانة يعني هاي تروك كماما إلا بعد يعيكم من دلا أو مبلي أيو مذهب مالك لكن الصحيح أول ديو نقول زنا نقول ظاهر الحديث ولو تزوجت عم الولد تسقط الحضانة حتى أمك توايم لويلو أو مانا أو أميم لويلو حتى يعني إذا مثلا تواي أو mubli o mlasire mune ka umake mlowelo muke oyo mune mlowelo muke oyo isatokuwa ni amie maana oyo hata chua ni amie mlowelo tanayo hadhana mama nakhuzana kwa hapa hadithi anna alhadhanata haqqun lilhadin yani iyo hadhana ni haki ya mtu yani inda baba inna alhadhanata alum tasqutu ولو رضي به الزوج الثاني إذا شرط عليه في العقد يعني يحضانا يا ماما هوايو تييكو حتى تشواي او مكي متايلو ولا فنز شرطي او مبلي نملولو كواي ما ناوي كواكوناي حتى تشواي او مبلي او خريره تناوي حق يا حضانا يعني شرعا نقول زلنا أن الأم إذا تزوجت انتقلت الحضانة إلى الأب أن يكون أهلا يعني تشواي ماما او لويلا هو يحضانا يعني هو بابا ديه تيتو بابا ديتو نقول زنا الإشارة أهم مقصود في الحضانة تربية الولد إيو مهم يا حضانة إيو مانا أو فنيو تربية صورة يعني مانا أو فنيو تربية صورة إيو أهم يا حضانة حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة كقوامك قالت يا رسول الله إمتم مجيتو إن زوجي كقوى مبلغ يريد أن يذهب بابني نسركم تعالى ما نوى سكم تعالى ما نوى وقد نفعني وسقاني من بئر أبي عنبة يعني وقد نفعني ننفيل ما يعني وسقاني
يعني معناه نشيزه بئر يعني بئر مقرونة أبا في المدينة يعني ني تسمع إن هو يلكم مدينة يعني بئر هذا بئر مع يعني في المدينة محله هذا عنبرية يكو أبو هذا قريبة محله يعني نديلا يو ترينا يعني سكة الحديدية بئر أبي عنبة أبو نديو تسمع إيش تقولكو أبي عنبة فجاء زوجها هذه هذه مبليه فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا غلام نبي أمانة وهذا أبوك أوني واو وهذه أمك أوني مامو فخذ بيد أيهما شئت تعلم كونوا أي موي واوين مسولو يعني مراشي يعني أمانة لكم كل متميز يعني أبو متى مليلهم تومي صلى الله عليه وسلم يعني معنى خوزان أمانة توم كله درستو أمبلو أم رشي مامو أم رشي واو معناه إنه خوزا جسيو تينا أمانة أونم كل مميز وما كان تومي صلى الله عليه وسلم من بيله متى مليلو أبو محلا يوتشيما إيشو فجاء زوجها نمبليه إلى أبو فقال النبي صلى الله عليه وسلم تومي صلى الله عليه وسلم بأمانة أيو يعني أوني واو أوني مامو يعني أي واو نمسولهم راشي فأخذ بيد أمه فانطلقت به يعني كونوا يا ماماي مرشي زي ماماي رواه 5 وصححه الترمذي حديث إيتينا أن الغلام إذا بلغ سن تمييز يخير بين أبويه وما أنا أوتشواي وكمل يعني سنة التمييز ولمكله فهم كودي أبو توينا هواي نكو درستو أم بلا مرشي مامو أم بمرشي واو واي نسولون دي تم درستو إيو تينا مذهب شافعي نا الحنابلة جواي معنا كمل 7 سنوات يكون يعني جواي كمل تينا يعني كفساني هذا بعض أهل العلم يكون يعني أبوه هو من أهل الحضانة ووين دي تختاروا حضانة إذا كان أحدهما أفضل من الآخر يقدم الأفضل شوية مويواو يعني شوية أنا أفضل يموت من جنة وابتنا ونقدر ستا أموت أفضل وميفو معنا أيو حتى شوية وما نقدر ستا من جنة حتى وما نشوية مدر ستا من جنة هخير لوي كسان هذا يكون الغلام عاقلا إذا كان الصبي مريض في عقله يكون حضانة للأم شوية أمانة وبموي عقلي زي سو برابرة تكون حضانة دماما وإذا اختار أم يكون عنده ليلا وعند أبيه نهارا يعني بعض أهل المعدد تكون مسكو تكون ماما نمونتي تكون نبابة جساي وبابا متربيشة قال العلماء يعني إذا وقت يعني الحاضر يكون يعني فراق يعني عنده يعني أكثر يجين تكوى مسكو نمونتي وكنا ماماي السبيع بعد التميز عند أبيه إيو مذهب أبو حنيفة والمالكية ومعنى تشوى والتمييزي هدرسشوي دايركت تكوى وكنا ماماي يعني واواي تكوى كنا واواي إيو مذهب أبو حنيفة ومالك يعني كان التخيير بعد التمييز يعني التخيير بعد يميا كاسبة وم كل جسيو أبو تقدر شو يعني أفضل هذا هو أصح بالنسبة للذكر تواوني من بلي يعني هو أفضل لجسيو أما الأنثى أما تشواني مناشك يعني مذهب يا شافعي كقواي هو كنا مامي قيل أن الأب أحق بالبنت إذا بلغت 7 سنوات بعض أهل العلم دي كقواي مناشك بعد 7 سنوات كواي يعني أكو نمامي إيو تينا مذهب الحنابلة المفردات تينا أبا المقصود من الحضانة حفظ البنت إيو مقصود يا حضانة كواي محفظة أو مناشك ولهذا الشارع أمر التزويج جعل عند أبيها يعني كواي وما متى نقبلوا مناشك أو قبلوا مبلي كواي نواوي تم قبلوا يعني أما حديث التخيير خاصة بالغلام حديث يهدرستوا إيو خاصة يا من بيتو أما مناشك حتى باختياري كما يعني سن يقول له تكون مامي حتى كواي كلهم أتاينا كل له أبوتينا بابا ديتم لوزو قيل البنت تبغى عند أمها حتى تتزوج إيو مذهب الحنفي مالكي أنا رواية بام أحمد اختاره ابن القيم درسته ابن القيم إيو ديو يعني راجحي يعني كوا أو مناشك كوا كنا مامي حتى شوي كوما وقت ياي كلولوا كانوا مك يعني أبو متى قبلوا مبلوي أبو بابا نو ولاية إيو ديو صحيحة
hiyo ndio sahiha. Ama mia mbili sio kudorseshowa